احنا لازم نبطل. نبطل ايه يا رضا؟ هو احنا عدم مؤاخذه موظفين؟ ده احنا بنبقى طالعين الطلعه من دول وداريانين ان احنا ممكن ما نردش، وكويس قوي انها جت على قد كده. ربيع، انا قلتها اقولها ومش هبلعها. احنا بطلنا. هناكل منين؟ هنشتغل اي حاجه وناكل من اي حته، ان شاء الله ناكل من الارض. عامل اللي انت بتقوله ده هربت منك ولا مش في وعيك ولا ايه؟ ربيع، انت بتتكلم معايا كده ليه؟ ما تظبط كلامك. الله، انا قلتها كلمه، بطلنا. لا ما بطلناش يا رضا. وبعدين هو انت نسيت ولا ايه؟ ما انت اللي كان معاك السلاح وقلت لك اضرب عليه. كان زمان دلوقتي اخوك لسه بعينه، وكان زماننا معانا فلوس زي الرز مش عارفين نوديها فين. انت غبي، عايز نضرب نار عشان نموت ولا هتنبسط لما البس احمر؟ وبتهري في ايه؟ احنا حالفين لما اقول هنبطل. انا مش هبطل. انت عايز تبطل عشان انت عندك حنونه، انا ما عنديش حنونه.